بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا حبيبات القلب في فيديو جديد متنوع. اليوم تشوفوا معايا كيفاش نصنعوا الغرس، كيفاش نقوا التمر ونصنعوا غرس رائع بنين ونقي، نديروا به وصفة تاع المبرجة اللي تجي تذوب في الفم ولا أروع. ما ننسوش الركن الأخضر اللي جبته لكم اليوم هو مع نبات القطيفة. اهلا بكم حبيباتي مرة اخرى. اليوم غادي نديكم معايا في جولة في شاطئ بالك jamais سمعتوا به، هو شاطئ عين الدفله. شاطئ عين الدفله شاطئ ولا اروع، شاطئ جنة فوق الارض، واحد المناظر فيه ما شاء الله، بصح عنده واحد الطريق صعبة صعبة صعبة. انا قلت ما نجمش نفوت لها، بصح درت ال courage وفت. ومن توصلي شوفي تنبهري بالمناظر هادوك اللي يدوك زعما ينسوك كلش. شوفي هاد la plage، كاين plage normale تحتها تدخلي لها بالدرج، تقاري في ال parking وتودي ب les escaliers لهاد la plage اللي تشوفي فيها لتحت كاين des familles قاعدين normal. بصح وين ما رانا رايحين حنا، وين ما راه دايني راجلي وولدي اللي راه قبلي نور الاسلام ربي يحفظه، رانا رايحين ملهيه les falaises. كاين واحد شغل des piscines هكا، des petites plages هكا تقعدي فيهم en famille، انتي وعائلتك الصغيرة، تدو هذيك la plage parce que صغيرة، كاين بزاف تما chaque famille تقعد في une plage وحدها. شوفوا واحد القعدة واحد النظرة، مرة هذيكم ان شاء الله. شوفوا اللي بغات تجي لوهران تحوس على شاطئ عين فرانين، موراه كاين هاد شاطئ عين الدفله، تهودي وتتمشي، لازم تتمشي في هاد الطريق باش توصلي لهاد les falaises اللي قلت لكم فيهم واحد القعدة تهبل. هنايا فرشت وحطت قهوتي ولادي راهم يعوموا في هاد la plage، la petite plage اللي قلت لكم. تكونوا وحدكم à l'aise، تبغي تعومي تبغي حتى واحد ما يشوفك راكي. شوفوا هاد la petite plage on dirait une piscine كي فيها وحدك، تجمعي تعومي تتقهوي ترقدي، ما كاش اللي يشوفك اصلا، ما كاش اللي يديها فيك parce que كاع راهم لاهين، اللي يصيد اللي قاعد اللي ما شاء الله. نخليكم حبيباتي مع هاد المناظر الخلابه. هيا زوج واحد، ماما صوري، واحد زوج ثلاثة. ماما عنكي عنكي يا عنكي، تولي تولي تحت الماء، الماء تولي. شنو؟ صوري ماما، انا ماما. ماما صوري. قبل ال coucher de soleil، قبل غروب الشمس، هودنا la plage الاخرى اللي كانوا قاعدين فيها تحت les familles. هاد la plage normale تهودي لها ب les escaliers، قلت لكم تقارو وتهودوا ب les escaliers لهاد la plage تاني الشابة. تبغي ما تروحش les falaises، يروحوا كثرة اللي يبغوا يصيدوا. انا ولادي بغاو يصيدوا، رحت هنا مع غروب الشمس رحنا للدار. رحت وجدت التمر، كان عندي التمر شريته تاع هذا تاع الشكاره، وجدته للمبرجه، ماشي غير للمبرجه. انا نوجد التمر الغرس ونديره des paquets ونديرها في ال congélateur، مين نسحق نبغي ندير مقرود ولا مبرجه ولا معكره ولا نجبده من ال congélateur، نجبد un sachet من ال congélateur. Bon هذا. دار واحد 3 كيلو هكذا تاع 3 paquets تسمى. شوفوا انا نكره les paquets اللي يشروهم من برا، الغرس تاع برا ما عنده aucun goût، ما عنده aucun goût. بصح اللي تصنعيه بيدك هذا شوفوا يجي بنين وطري ومعسل. بهذا الشكل شاولي لك تخدمي هكا تعجنيه، تقلعي له العلف، تقلعي له les tiges هذوك الريسان تاع التمر، تخدميه مليح. في la fin ندير له شوية قرفه شوية كبابه وحبات برك قرنفل، يجيكم واحد الغرس ما شاء الله. شوفوا هنا اللقطات تاع اللي كنت نزيد القرفه والقرنفل والكبابه راحوا لي. Bon قلت لكم غير تعجنوا هكا وتصفوه مليح من العلف و les tiges، وتزيدي les épices اللي قلت لك عليهم وديريهم هكا، تعجني بشوية زيت ولا شوية زبدة وشوية ما زهر. علاش؟ باش يجيك طري كيما راكي تشوفي طري، surtout تاع المبرجه اللي يجي طري. ديري له الزيت ولا الدهان وشوية ما زهر صح، ودسيه في ال congélateur. قلت لكم هذيك في الليل مي جيت من la plage وجيت للغرس تاعي الصباح، رحت نقيت كوزينتي parce que c'était programmé الصباح نصبح المبرجه ان شاء الله. Donc انا مي تكون عندي حاجة الصباح نديرها، لق نقي كوزينه في الليل. ما نكذبش عليكم ماشي كل يوم نقيها، باش des fois نكون عيانه ما نجمش، donc خليها حتى الصباح نبكر. Mais هاد النهار قلت لكم وجدت الغرس ونقيت الكوزينة باش الصباح نصبح ان شاء الله على المبرجه نتاعي. نخدمها في النقا à l'aise. شتي من تصبحي الصباح وتلقي كوزينه نقية والله غير تفرحي تفرحي وتجيك الخدمة، تخدمي à l'aise في الكوزينة تاعك. Pour les plaques، bon كاين اللي يسقسوني كيفاش حتى تقعد لك la plaque تاعك toujours جديدة ونقيه. نقول لكم حبيباتي اللي دائما تنقوها، ماشي ترغوها دائما، mais au moins تمسحيها في الليل وخطره في اليومين هكا ترغويها، تقلعي لها كاع الريسان وكلشي، parce que هادوك الريسان تاعها كي شغل يكحالو من كثرة النار اللي تكون قاويه. Donc تقلعيهم وتحكيهم مليح، تصفيهم بالحبل تاع حبل يكون شوية حرش ولا اجاكس، parce que هادوك حديد. ماشي la plaque، la plaque لا، la plaque تفوتي عليها normal ب l'éponge وتمسحي بال كيسموه بالكتان اللي يكون microfibre. Microfibre ينقي لك روعه les plaques ويقعدوا يشعلوا. انا نغسلهم ب Isis normal، اللي سقستني على les plaques نغسلهم ب Isis normal وصبحوا يشعلوا. الصباح صبحت على les plantes تاوعي. نروحوا الركن الاخضر دروك. شوفوا قلت لكم انا puisque الدار جديدة انا كان عندي بزاف les plantes والله غالب رحلت سمحت فيهم، جبت برك شوية قطيفة وهذيك la plante اللي جبتها لي قلت لكم ماما، هذيك الكبيرة تاع le cornet اللي دير الورده تاع ال cornet بيضاء روعه، هذيك هي الصغيرة. هنا بغيت نقسم القطيفه نتاعي باش تتكاثر لي، parce que هنا دارت لي déjà deux branches. نقسمها وهادو تاني شوفوا كل شتله من هاد تاع les cornets اللي راني نقلع فيها دروك، هادي جبتها معايا من Alger من الجزائر. كان عندي un jardin تاع الورد تاع ال cornet، ال cornet البيضاء، انا نبغيها نموت عليها. Donc خليتها في ال bocal ما تكاثرتش مسكينه parce que bocal صغير، mais قعدت هكذا صغيرة. Donc انا شوفوا كل وحده تنجمي ديريها في bocal وحدها، غادي دير لك كيما هاد الكبيرة راكم تشوفوا فيها مليح، هذيك la plante الكبيرة اللي فيها ورقة كبيرة، هذه هي الصغيرة اللي نغرس فيها صح. Donc انايا قلعت des branches درتهم وحدهم، mais الاخرين عاودت رديتها كشغل كبرت لها ال bocal هذاك ال vase تاعها كبرته ودرت لها تراب شباب، تراب هذا دوبال جبته من الغابة تاع كريشتل. شوفوا في الغابة toujours تلقوا الدوبال الكحل، تلقوا الدوبال تاع النباتات، le meilleur les plantes هذا الدوبال تاع النباتات. كاين دوبال تاع الحيوانات مليح، بصح لو كان تكثري منه يحرق لك les plantes تاوعك، يحرق لك النبات تاعك. Donc انا نروح للاشجار. للغابه تحت الشجرة دائما تلقي دوبال، لما هو جيبه دائما surtout تحت شجرة الضرو. لقيت شجرة الضرو تحتها واحد الدوبال خفيف غني بالمعادن وكل شيء مليح. les plantes يطلعوا لك بالخف ما شاء الله. و درك شوفوا une semaine من بعد غادي نوري لكم les plantes كيفاش غادي يولوا، وغادي تنبهروا على بالي كان تنبهروا عقلوا عليهم كيفاش راهم. قلت لكم ديك الصغيرة غادي تولي كيما هاد الكبيرة اللي راكم تشوفوا فيها. هذه déjà دوك تخرج لنا ال cornet، بصح ماشي دروك، هي تخرج في الربيع، février mars. صح قلت لكم درك نروحوا للمبرجه تاعنا، puisque بكرت الله يبارك. bon درت les plantes تاوعي، نقيت وكل شيء، ورحت للكوزينه ندير المبرجه تاعي. شوفوا المبرجه، قلت لكم المبرجه هادي كونوا واثقين تجيكم تذوب في الفم. بالنسبة للمقادير نحتاجو 3 عبار سميد متوسط bombé، العبار يكونوا bombés. انا ما درتهمش bombés parce que هاد الغرفيه نتاعي شوية مشرشفه، ما قديتش ندير نعمرها كاع. وكل عبار ديروا فيها شوية ملح، ماشي قرصة ملح، شوية ملح، parce que السميد يبغي الملح باش السميد تاعكم يجي بنين. نحتاجو 3 عبار سميد بالملح، نحتاجو عبر تاع السمن دايب وبارد. السمن ماشي حامي، السمن يكون دايب وخليتيه يبرد. وشوفوا ديك الكيله تاع السمن نفيضوها بالزيت. نحتاج تاني هنا دروك اللي درته هذا نص عبر تاع مايزينا، هذه l'astuce، نص عبر تاع مايزينا اللي تخلي لكم برجه تاعكم تقرمش، دائما تقرمش وتذوب في الفم. شوفوا وتذوب في يدكم قبل فمكم، من تشديها في يدك وتعبزي عليها غادي تتمرس. شوفوا تجيكم واحد المبرجه صدقوني ولا اروع. Parmi les astuces اللي نزيدهم هنايا هي مغرف عسل. كاين اللي يزيد مغرف سكر، انا نزيد مغرف عسل. علاش؟ خاطش العسل يعطيك ذوق شباب ويعطيك ديك التحميره تاع المبرجه تاعك، ويعطيك ذوق للسميد تاعك، تجي بنينه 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 بنينه. بلوزي تاني التمر بنين. شنقول لكم، جربوها برك، لازم تجربوها هاد الوصفة والله العظيم ولا اروع، تجيكم ما شاء الله وغادي تعتمدوها. كيما راكم تشوفوا زدت هنا مغرف عسل، ça dépend la quantité، الا كان الغرفيه تاعك كبيرة ديروا زوج مغارف عسل. انا الغرفيه تاعي هنا صغيرة. السميد تبسيه مع دوك ليدام، مع ديك المغرف تاع العسل، مع المايزينا، تبسيهم مليح وتغطي الخليط تاعك وتخليه. انا هنا رحت درت الفطور تاعي، عاودت وليت المبرجه تاعي، حركتها وبسستها مليح، تلقيها شربت ليدام. انا خليتها واحد قولوا ساعتين، الوقت اللي رحت درت الكارانتيكا وطيبتها، c'est-à-dire وجدت فطوري وعاودت وليت لها. هنا كنت موجده عبر تاع مزهر والماء، درت نصه، نستعمل اولا النصف تاعه ونخلط مليح، حتى يشرب داك السميد هذاك النص تاع العبر تاع الماء والمزهر كما كنتو تشوفوا بهذا القوام، ونغطيه ونخليه تاني يشرب. المبرجه تبغي الراحة تاني كيما المقروض، ماشي كاع كيما المقروض parce que تبيتوه، mais تخليها تريح شوية ونعاود نولي لها نلقاها شربت لي هذاك العبر اللي درته، ماشي العبر، نص عبر تاع الماء والمزهر. نزيد لها دروك العبر الاخر، العبر الثاني زيديه بشوية parce que ça dépend السميد، بالك يشرب لك بالك ما يشربلكش، ما نخلوهاش تروح لنا تولي جارية. Donc العبر الزاوج تقعدي تزيدي فيه بشوية وتلمي العجينة تاعك بهذا الشكل، تلميها ماشي تعجنيها، تلميها بيديك ومن بعد تقسميها على اثنين. نديرو زوج كريات، كريه لتحت وكريه الفوق. دائما من تقسمي العجينة تاعك على اثنين غادي تلقي بلي عجينه راهي كبيرة شوية على العجينة الاخرى. Donc العجينة الكبيرة ديريها لتحت، استعمليها لتحت، والعجينه الصغيرة شوية ديريها الفوق بهذا الشكل. قلت لكم حكمت الجزء الاول شكلته على شكل دائرة. استعيني دائما ب sachet. Sachet transparent. لما عندكش طواسيري ديري ال sachets هذوك les transparents تاع congélation، حليهم ورقي فيهم العجينة تاعك بنفس الشكل. حكمت sachet واحد اخر ودرت فيه الغرس تاعي اللي كنت جبدته من ال congélateur. Bon، هذا كان واجد parce que كنت خدمته ليلة قبل، mais زوج الاخرين درتهم في ال congélateur. انتي الا جبتيها من ال congélateur جبديها ليلة قبل. قلت لكم هنا راني نشكل فيها بنفس الشكل تقريبا تاع الدائرة تاع العجين هكذا. بهذا الشكل نجبد العجينة تاعي وندير فوقها هذيك القرصه تاع التمر غير بشوية باش تجيكم juste juste. Bon، هي ما غاديش تجيك juste juste، يا غادي تجيك كبيرة يا غادي تجيك صغيره. Donc الا كانت كبيرة زيدي ورقيها غير بشوية حتى توصل، وإلا كانت كبيرة قلعي لها الحاشية تاعها ودسيها في sachet، دسي داك التمر اللي بقى في ال sachet، ما غاديش يخسر لك طبعا. شوفوا بهذا الشكل. ورحت دروك للعجينه الثانية اللي نديروها فوق الغرس تاني، تورقيها بنفس الشيء، soit ديريها بيدك soit بالوراقه. تنجمي ديريها بيدك كما تنجمي ديريها بالوراق برك. Essayez ديري نفس الحجم باش ما تقعديش تقلعي وتنقصي بهذا الشكل غير بشويه. ولا ما وصلت لكش، parce que هنا العجينة تاعي راهي هشيشه هشيشه بزاف، راهي هشيشه بليدام وديك المايزينا اللي درتها. Donc غادي تولي ترقعي تقلعي من اللي بقات، من الحاشية اللي بقات، وترقعي الحاشية اللي ما وصلت لهاش. Bon، ما تخافيش parce que normal، العجينة هذه قلت لكم هشيشه وتساحفك وغادي يجيك شكل شباب fin de compte تسقديها بيدك برك. هذه خدمة اليد لق تخدميها من قلبك، لق تخدميها لوليداتك من قلبك، واي حاجة تبغيها وانتيا تخدمي فيها تخرج لك شابه بزاف خير من اللي تشريها من برا طبعا، بلا بدون مقارنه. بهذا الشكل غير بشوية نخدموا القرصه تاع مبرجه تاعنا، وهي تبغي تساح فيها، surtout هاد الوصفة اللي عطيتها لكم هشيشه بزاف، donc ساحفوها برك. قلت لكم نتوما ديروا العبار bombé باش ما تجيكش، باش ما تغبنكش وتجي تتفتت وحدها ولا تتفتت لك في الطاجين. Donc ديري العبار bombé، تلت عبار bombé تاع سميد moyen مع نص عبر تاع مايزينا، صح؟ هذا هو السر باش يجيكم مبرجة بنينة وهشيشة. وشوفوا صدقوني باللي تعتمدوها وتولوا ديروها دائما، surtout الا كان الغرس شباب، الا كانت التمر شباب غتجي بنينة بزاف. بهذا الشكل انا نقطع المبرجة تاعي. الا عندكم ال moule هذاك تاع البقلاوة، ال moule تاع البقلاوة ولا تاع المقروض اللي يجي حديد، يعطوكم نفس الحبات، نفس الشكل تاع الحبات. Sinon ديروا بهذا الشكل. انا نستعمل دائما هاد الطريقة. شوفوا معايا هنا درنا خطوط عموديه، دوك غادي نديرو خطوط مائلة باش تخرج لنا كي المقروضه، تخرج لنا كي المعين. Voilà، بهذا الشكل نسيو نديرو حبات متساوية، صح؟ وهذا هو الشكل الشائع والشكل المعروف تاع المبرجات او البراج اللي معروفين في البرج، في سطيف، في قسنطينة، في عنابة، كاع المدن تاع الشرق ما تخطيهمش المبرجة. حنا حتى نديروها بصح ماشي كيما كيفهم، هادي باينة. بهذا الشكل حبيبتي تتحصلي على مبرجات ولا اروع. Bon، انا ما عنديش طاجين، plutôt ماشي ما عنديش طاجين، عندي طاجين تاع الطين mais ما عنديش ال réchaud اللي نطيبو عليه. Donc درت غير المقله هنا فوق الغاز نتاعي فوق les plaques، نقصت على النار، النار تكون هادية، ودرت مقلة ثقيلة شوية وطيبت فيها عادي، عادي بالامكانيات اللي عندك طيبي المبرجه تاعك. شواله لقتوك في معاها وتستحفظي عليها بالشكل ما يخسرش وما تنحرقلكش. وما تقعديش تقلبي فيها بزاف parce que هشيشه. قلت لكم شوف غادي تقعدي تحركي غير بشوية الحبة تاعك، غير هكا تصغديها تعرفيها لا طابت ولا لا. انا بديت ب les bordures، بديت بالحواشي وخرتهم عليا من الطريق وطيبتهم وخرتهم، ومن بعد بديت بالوسط كما راكم تشوفوا هنا les bordures كاع وخرتهم طيبتهم وخرتهم، وبديت في الوسط هاد الحبات اللي راهم intactes ما شاء الله شابين. شوفي لاق تجي رقيقه ماشي غليظة، القرصه من ديريها لاق تزيدي تورقيها باش تجي رقيقه. وطيبيها غير بشوية عليك، قلت لكم كيما بهذا الشكل. دوك من تزغدي الحبة لما زغدتش عرفيها بلي مازال ما طابتش، وإلا زغدت لك هكا بالخدمة عرفي بلي طابت. voilà كاين حبات ما بوجاوش donc مازال ما طابوش، نصبروا عليهم حتى يطيبوا شوية من تحت وتقلبيهم. انا نبغيهم هكا محمرين، وعندي في الدار اللي يبغيهم اكثر من هاك، donc خليت لها المقله التالية. الحبة التاليين خليتهم في المقله يتحمروا مليح. شوفوا كي تجي هشيشه، شوفوا كي تجي ما شاء الله. وداك التمر يجي طري ماشي قاصح، التمر اللي يطرى بالزيت ولا الزبدة والماء زهر. ما ديروش الحليب في المبرجه، attention المبرجه ما يجيش فيها الحليب، le goût يتبدل، الذوق يتبدل، وما تقعدلكش تحماط ما تقعدلكش بزاف. بهذا الشكل جاتني روعه. قلت لكم هاد الحبات درتهم للي يبغي السميد طايب بزاف. في الدار دائما كاين واحد يبغي السميد presque محروق، طيبيه له مليح. خليت له هاد الحبات. جات واحد المبرجه تذوب في الفم، هشيشه تقرمش، مرمله، التمر تاعها شباب بزاف. ان شاء الله تعتمدوا هاد الطريقة. ونقول لكم حبيباتي دمتم وفيات. ما تنسوش اللي راهي تشوف فيا ومشي مشتركة تشترك، فضلا وليس امرا. دقي حبيبتي الجرس باش من ندير فيديو يوصلك تمتم، وما تنسينيش بال like بال j'aime حبيبتي الى عجبك الفيديو. نستنى les commentaires تاعكم، نستنى تعليقات تاعكم، ما تبخلوش عليا حبيباتي. والى اللقاء، دمتم وفيات، مع السلامة حبيباتي.